مساء الخير مشاهدينا الكرام، أهلا بكم إلى هذه الحلقة من برنامج أنا من هناك. يسعدني أن أستضيف مراسل صحيفة الغارديان البريطانية للشرق الأوسط مارتن شولوف. سنتعرف عليه أكثر في هذا التقرير ثم نعود. مارتن شولوف صحفي وكاتب أسترالي، يعمل مراسلا للشرق الأوسط في صحيفة الغارديان البريطانية منذ عام 2005. استطاع مارتن شولوف المقيم في بيروت دخول سوريا المحررة أكثر من مرة منذ بدء الثورة عام 2011، وكتب العديد من التقارير الهامة كواحد من أمهر الصحفيين المهتمين بالشأن السوري. وإن كان متشائما حول مصير الثورة، إلا أنه اشتغل على عدة جوانب فيها، انطلاقا من الحراك السلمي إلى دخول الميليشيات الشيعية وتشكيل تنظيم داعش الإرهابي، وصولا إلى أوضاع الناشطين السوريين في الأراضي التركية ومواضيع أخرى كثيرة. مارتن شولوف حصل على جائزة أورويل للصحافة عام 2015 عن عمله في تغطية الأوضاع في الشرق الأوسط، وتحاوره الأورينت عن تجربته في تغطية الحدث السوري، وعن آرائه بمصير الثورة ومصير الميليشيات المجرمة التي ما تزال تدافع بشراسة عن بقاء الأسد مهما كلف ذلك من ثمن. مساء الخير مارتن. مارتن، سأتحدث بالعربية وستجيب عن أسئلتي بالإنجليزية. صار لك ببيروت من 2005، ما تعلمت عربي؟ يعني من تريك. أنا بفهم عربي مش كتير، بس أنا بفهم يعني enough. أوكي. طيب، بعد 12 سنة من وجودك في لبنان، في بيروت، وإقامتك هناك وعملك على قضايا الشرق الأوسط وخاصة ربما سوريا، لبنان، العراق أيضا حديثا، كيف تصف تجربتك الشخصية في العيش بلبنان، ببلد كلبنان مأزوم وعنده هالقد مشاكل؟ إن لبنان بلد وضعه صعب، كان مصيره عرضة للاختطاف من قبل لاعبين إقليميين ودوليين لفترة طويلة. العيش هناك علمني الكثير حول الحياة، علمني الكثير عن البشرية بنواحيها الإيجابية والسلبية. لقد كان نافذة مفيدة للاطلاع على بقية الشرق الأوسط، وبالأخص سوريا والمأساة التي هناك خلال السنوات الست الماضية. وليس هناك مكان أفضل من لبنان للاطلاع على تطور الأحداث في سوريا. فإذا مارتن، القصة السورية حاضرة في لبنان طبعا، بمعزل عن الوجود العسكري السوري أو الاحتلال العسكري السوري للبنان على مدى سنوات طويلة. شو القصة السورية في لبنان؟ جميع جوانب القصة السورية موجودة وانعكست على لبنان، وبالأخص الأيام الأولى من الثورة، حيث كانت هناك روح إيجابية مليئة بالتفاؤل، شعور بالقدرة على التغيير، وكان واضحا أن نظام الأسد تحت الكثير من الضغوطات. لاحظنا ذلك من خلال الأشخاص الذين كانوا يأتون ويذهبون عبر بيروت. كان واضحا أن الحكومة اللبنانية لم تكن تعرف كيف بإمكانها التعامل مع ذلك، حيث كانت منقسمة على نفسها بين مؤيد ومعارض، وكان بإمكان المرء تغطية ردود الفعل الدولية من خلال تواجده في بيروت. قضينا الكثير من الوقت في سهل البقاع في شمال لبنان خلال الفترة الأولى من الأحداث، عندما كان السنة مغتبطين، ومع استمرار الحرب أصبح حضور الشيعة أكبر، وقضينا المزيد من الوقت في الضاحية الجنوبية وجنوب لبنان. وبدأ وكأن لبنان هو النافذة الأنسب لمشاهدة صعود وانحسار التوقعات المختلفة وزيادة التدخل الدولي، ومن ثم انسحاب المجتمع الدولي تدريجيا. مارتن، ببداية الثورة إذن كما تحدثت كنت موجود في لبنان، وكان في هالقد حماسة في الشارع اللبناني، واللبنانيين كانوا متحمسين للثورة السورية، ربما لأنهم يحتاجون أيضا إلى حل يخلصهم من المأزق اللي عايشينه في لبنان بسبب حزب الله يعني وسياسته، إن كان السياسية أو الاجتماعية. هل كنت من المتفائلين بمصير الثورة السورية؟ هل توقعت رحيلا سريعا لبشار الأسد؟ In the early months of the revolution, it became clear to me and to many other reporters based. في الأشهر الأولى أصبح واضحا لي ولمراسلين آخرين في بيروت أن نظام الأسد لم يكن يعرف كيف يتعامل مع الوضع، والذي لاحظناه بوضوح هو أن قوة الشارع كشفت هشاشة السلطة.
عكس صورة النظام البوليسي القوي. ظهر أن نظام الأسد ضعيف جدا عندما تمت مواجهته، ولقد وجه من قبل ثورة شعبية. حاول الأسد قصارى جهده أن يحولها إلى تمرد مسلح وتمرد جهادي تحديدا. خلال عام 2011 شاهدنا تصاعد العنف، وبدأنا نرى إطلاق سراح المعتقلين الإسلاميين في محاولة لتحويل المسار من ثورة شعبية إلى تمرد مسلح من قبل جهاديين. into it being an armed insurrection by jihadists. Throughout 2012, خلال عام 2012 أصبح واضحا أن الأسد يخسر حول حمص ودمشق، وفي نهاية ذلك العام عندما تدخل حزب الله بشكل كبير كان هناك مفترق طرق، حيث وصل المعارضون إلى داخل الحزام الأمني في دمشق، وأول تدخل كان مهما في تغيير اتجاه الموجة بعيدا عن مصلحة المعارضة. وفي أعوام 2013 و14 و15 السنوات المهمة خلال الحرب رأينا عناصر أخرى تدخل إلى الصراع. في تلك الفترة سافرت كثيرا إلى سوريا، إلى حمص وحلب وإدلب، ورأينا المراحل المختلفة، ولم يبدو لنا خلال عام 2015 لم يبدو أن بشار الأسد في موقع قوي أو موقع انتصار. وحتى عندما تغير مجرى الأحداث كان واضحا أن ذلك بسبب راعييه القويين إيران وروسيا. It was obvious that that was because of his two powerful patrons, the Iranians and the Russians. رح أسألك مارتن أكثر عن زياراتك المتعاقبة إلى سوريا، وآخر واحدة كانت ربما قبل شهر أو يعني قبل مدة قصيرة، لكن بحب أحكي أو أسألك عن اللقاء اللي حصل بين الرئيس الروسي فلاديمير بوتين وبشار الأسد في منتجع سوتشي، طبعا بعد لقائهم قبل سنتين مع بدء العمليات العسكرية الروسية في سوريا. بوتين أيضا اتصل بقادة المنطقة وتحدث مع الرئيس الأمريكي دونالد ترامب، وأيضا كانت هناك قمة روسية إيرانية تركية. كيف تربط بين كل هذه الأمور؟ Russia wants to present a fait accompli to the international community. روسيا ترغب في فرض أمر واقع على المجتمع الدولي، بحيث تكون هي الدولة الوحيدة التي استطاعت الوصول إلى ما لن أسميه سلاما، لأن كلمة سلام خاطئة في هذا المقام، ولكن تهدئة للصراع. روسيا تود أن تكون البلد الذي نجح في حل ما فشل المجتمع الدولي في حله ل5 سنوات. حل الروس بالنسبة لسوريا هو ببساطة ادعاء أن الأمور على ما يرام، وأن الشعب السوري وصل إلى توافق داخلي. هم يسمون ذلك اتفاقات وقف إطلاق نار محلية، لكنها في الحقيقة حالات استسلام للحصار. هؤلاء أناس تم تجويعهم إلى حد الاستسلام على المستوى المحلي، ومن ثم يوقعون على ما يسمى اتفاقات مصالحة. ليست مصالحات، بل هي اتفاقات تفرضها قوى دولية وليست ناتجة عن مباحثات داخلية. ولكن الانطباع الذي يود الروس خلقه هو أن هذا حل سوري لم يتم فرضه من الخارج، وهو على العكس من الحقيقة، حيث أنه نتيجة لسحق المعارضة والقضاء على أي حراك سياسي داخلي وفرض أمر واقع من مركز قوة. وبذلك تمكن الروس من فرض هذه الرؤية، وهذا هو الحل الذي يودون خلقه. نعم، هذا الحل الروسي في سوريا. طيب يعني أنت صحفي ومراسل لجريدة بريطانية اللي هي الغارديان، معقول حكومات دولية وزعماء وصناع قرار يخفى عليهم أنه الحل الروسي في سوريا هو حل تدميري، إن كان عبر تدمير المستشفيات وتدمير المعارضة كما تحدثت السلمية وضرب أي معارضة مسلحة أيضا وتجويع المناطق المحاصرة؟ يعني كيف يخفى على زعماء عالميين دوليين محنكين المفروض؟ لماذا يسكتون عن جرائم روسيا؟ From the moment that the Russians became involved, which was October 2015, من اللحظة التي تدخل فيها الروس وهي شهر أكتوبر عام 2015 كان واضحا أنهم سوف يقومون بالهجوم، وكنا نعلم أين كانت توجد قوى المعارضة النظامية. الوحدات كانت تصلها المساعدات والذخائر من تركيا ومن الجنوب، وكنا نعلم أين توجد الدولة الإسلامية. هذه لم تكن أسرارا، كان من السهل رسم ذلك التوزيع على خريطة، وتابعنا بدقة ما الذي تم مهاجمته أولا، وبالطبع كانت فصائل المعارضة العادية هي من هوجمت أولا.
لقد تركوا داعش وشأنها، وهذا استمر خلال النصف الثاني من عام 2015. 80 إلى 90% من الضربات الجوية استهدفت المعارضة المعتدلة والمجتمعات التي دعمت تلك المعارضة. لقد تم استهداف طوابير الخبز والمستشفيات وسيارات الإسعاف وطواقم الإنقاذ. أي شيء كان جزءا من شبكة دعم لوجود معارضة مسلحة فاعلة. في نفس الوقت كان الروس يسمون جميع من يستهدفونه بالدولة الإسلامية أو الإرهابيين. كنا نعرف بأن ذلك ليس صحيحا، وكذلك كان المجتمع الدولي يعرف أن ذلك ليس صحيحا. في شمال سوريا حيث كانت تتم العمليات هناك وحدات عسكرية من جميع أنحاء العالم تعرف بالضبط من يوجد أين، والجميع كان يعلم أن المعارضة المعتدلة والمدنيين هم من يستهدفون بشكل متكرر. لقد كنا نذكر ذلك في تقاريرنا في الغارديان، وكذلك كانت تفعل وسائل الإعلام الأخرى والدول التي كانت تتحدث عن ذلك، ولكنها لم تكن تقوم بشيء. لماذا؟ I think by that point, by late 2015, أعتقد أنه في تلك الفترة في نهاية 2015 بدا واضحا أن هناك شعور بالإرهاق لدى المجتمع الدولي تجاه ما يحدث في سوريا. الأمريكيون لم يريدوا أن يلعبوا دورا يذكر، السعوديون لم تكن لديهم القدرة لتقديم الكثير سوى توفير صواريخ مضادة للدروع لقوى المعارضة في الشمال. الأتراك أيضا أنهكوا، وهذا هو الأمر المهم. عندما قررت تركيا بأنها لن تصبح ذلك الداعم القوي للمعارضة، عندها بدأ التراجع. نعم. طيب هل تعتقد أن النظام السوري يقبل بالحل الروسي اللي تحدثت عنه؟ The Syrian regime are happy to buy into the narrative. النظام السوري سعيد جدا بالرواية الروسية، والرواية هي أنه نظام لديه سيادة وأنهم قاموا بذلك بأنفسهم، والحقيقة غير ذلك. وبشار كان سيخسر دمشق في نهاية 2012، ولمرة ثانية ربما لا خسرها في نهاية عام 2015. التدخل الروسي حدث بعد أن ذهب الإيرانيون إلى موسكو وقالوا إن الأسد يخسر، وبعد ذلك أصرت روسيا وإيران على أن لا يخسر الأسد. النظام يقول إنه قام بهذا بنفسه، وإنه كانت هناك تضحيات ضخمة من قبل الشعب السوري. الحقيقة هي على النقيض، ولكن الرواية تناسب بشار الأسد. طب كيف يعني، بس كمان برأيك كيف يعني سيقبل النظام بهيك تسوية، نظام اللي معتقد حاله منتصر في هذه المعركة في سوريا، والتسوية تعني لا غالب ولا مغلوب؟ We're very much in an age of narrative where truth doesn't matter as much as it used to, and we're fighting against this as reporters the whole time. نحن في عصر لا تهم فيه مصداقية الرواية، ونحن نحارب ضد هذا طوال الوقت. بإمكاننا أن نقضي الكثير من الوقت على الأرض، نغطي خلاله الأحداث بدقة بناء على أدلة وحقائق، ويبدو أن ذلك لا يهم بوجود آلة دعاية ضخمة مثل الروس والأسد الذين يصرون على روايتهم بغض النظر عن الحقائق. لابد أن نعترف كمراسل لقد كان الأمر محبطا. من الواضح جدا أن سوريا بلد مقسم مهشم أسير لرعاته. ربما لدى بشار الأسد شكل من السلطة والسيطرة. لكن مصيره مرهون لإيران وروسيا. لم يقوموا بما قاموا به للا شيء، هناك ثمن لا بد من سداده، ومصير ومستقبل سوريا الذي سيخرج من هذا الركام سيتم التصارع عليه للسنوات ال5 أو ال10 المقبلة. for the next 5 to 10 years at least. نعم. هل تعتقد بأنه الموالين لهذا النظام يلي دعموه خلال 7 سنوات ماضية، إن كانوا من العلويين أو الأقليات أو بعض السنة، هل يقبلون بتسوية من هذا النوع تفرض عليهم إن كان إيران ورغبتها بالتشييع، تشييع المنطقة، أو كان روسيا؟ It'll be very difficult to bring together the Syria that we used to know. من الصعب جدا أن يعاد بناء سوريا التي نعرف. كيف بإمكانك مصالحة مكونات اجتماعية انقسمت بسبب أعمال وحشية لفترة طويلة؟ كيف بإمكانك إعادة توحيد البلاد تحت مظلة المواطنة وهم في الحقيقة رعايا؟ Subjects, many of whom have been punished, exiled, killed, forced away from anything like a body politic. الكثير منهم تمت معاقبتهم، تهجيرهم، قتلهم، أبعدوا من أي شيء يشبه السياسة. هذه هي حقيقة الأمر. كيف بالإمكان الثقة في ذلك الشخص لكي يعيد اللحمة للوطن؟
أنت التقيت كثير بمعارضين علويين؟ لم أرى الكثير من العلويين، بس أنه بفترة من الفترات كان في عندك فضول ما للقاء معارضين علويين أو معارضين ولدوا كأقليات، يعني لما عم نحكي بشكل طائفي، لكن بالأخير الواحد بيولد علوي، بيولد مسيحي، بيولد سني إلى آخره. برأيك يعني لماذا حتى اليوم ما في تحرك علوي ضد إيران على الأقل، إذا ما بدنا نحكي عن روسيا، ضد إيران يلي عندها خطة تشييع واضحة؟ In my experience, it's been very difficult for the Alawite members who are opposed to Bashar to speak out. من خلال تجربتي أستطيع أن أقول إنه من الصعب جدا على العلويين الذين يعارضون بشار الأسد أن يتحدثوا ضده. أولئك الذين تمكنوا الخروج من سوريا تحدثوا، لكن ليس بالإمكان التواصل مع من هم في الداخل، حيث لا يستطيعون سوى قول إن بشار قائدهم. And they will remain an important voice. أمر صعب جدا، الطائفة محاصرة والتواصل معها مستحيل فعليا، لكنهم صوت مهم وسيبقون صوتا. هل عليهم أن يثقوا في إيران كظهير لهم؟ هل عليهم أن يؤمنوا أن بشار هو حامل أقليات كما تقول الرواية الرسمية؟ إن هذه أسئلة صعبة، وأعتقد أن مصير العلويين الذين يعارضون الأسد بعد خروج سوريا من الدمار لم يقرر بعد. هل برأيك تصور بوتين للحل في سوريا يعني يتلاقى أو يشبه تصور مرشد الثورة الإسلامية الإيرانية علي خامنئي؟ This is also an important issue, but I think Russia and Iran have very different views of what sort of Syria emerges. إن هذه قضية مهمة أيضا، لكن أعتقد أن لدى سوريا وإيران وجهات نظر متباينة جدا بخصوص شكل سوريا التي ستظهر. الروس ملتزمون بدولة علمانية إلى حد كبير تكون بعيدة عن أي شكل من أشكال الإسلام السياسي، وهو ما يعطيهم حرية تتبع مصالحهم المتمثلة في الطاقة والأمن والسلاح ولعب دور ما في إعادة الإعمار. الإيرانيون لا يخفون حقيقة أن دمشق وسوريا بشكل عام مهمة لتصورهم الاستراتيجي، وهو تصدير قيم الثورة الإسلامية للعالم العربي. دمشق في حد ذاتها تبدو مكانا مختلفا. Damascus in itself is a different looking place. It feels very different at the moment. Iran does see إيران تنظر إلى دمشق كرأس جسر لحزب الله ولطموحاتها خلف ذلك، ويبدو أنها لن تكون سعيدة بدولة علمانية. هي تؤمن أن تضحياتها تستحق تشكيل بلد يشبهها، سواء كان هذا التحول مباشر إلى منصة شيعية أو تحول تدريجي نحو ذلك. أعتقد أن الإيرانيين لن يكونوا سعداء إذا لم يستطيعوا التأثير عبر قوتهم بشكل مباشر أو من خلال الدين. وقت بتقول أن روسيا لا تريد سوريا بلد طائفي أو مقسم إلى طوائف، لكن هل هي حريصة أيضا على عدم تقسيمه؟ The Russians have given commitments or undertakings to the Turks and also to Assad that they الروس التزموا للأتراك وللأسد بأنهم يرغبون في الحفاظ على وحدة الأراضي السورية، فلا أعتقد أن من مصلحتهم تفتيت البلاد على أساس إثني أو طائفي. سيفعلون ما بوسعهم للحفاظ على وحدة سوريا. سيصرون على شكل حكم علماني مع استمرار توجهات النظام الحالي بشكل عام. Some form of secular rule with pretty much the systems and structures of the current regime. لن يتغير شيء طبقا للروس. سيضحون بالأسد إذا لزم، لكنه سيكون آخر ورقة سيلعبون بها. لكن روسيا كانت تدعي أنها تستهدف داعش، وداعش ربما هو يعني القوة الإرهابية الوحيدة السنية في سوريا، وأيضا كانت تدعي في كثير من الأحيان استهدافه، لأنه بحجة داعش كانت تستهدف مدارس ومستشفيات لمدنيين. روسيا عندما تستهدف الأغلبية السنية في سوريا من قصف إلى تجويع إلى كل هذه الفظاعات، كيف لها أن تريد سوريا موحدة وغير طائفية؟ كيف ستحافظ على سوريا غير طائفية وهي تستهدف السنة كل يوم؟ That's a very good question.
How can they count themselves as the protectors of the Sunnis when the Sunnis are the majority of people that they are attacking? هذا سؤال ممتاز. كيف بإمكانهم اعتبار أنفسهم حماة للسنة وهم يهاجمون السنة؟ من الواضح جدا أنه كان هناك استهداف لداعش ومحاربة لها، وليس من قبل الروس فحسب، بل الأمريكيين والإيرانيين أيضا. لكن دعونا نعترف أن كثيرين ممن استهدفوا هم مسلمون سنة، وهناك جزء من المجتمع السني يؤمن بأن هذه كانت حربا ضدهم. وسؤالك كيف بإمكان الروس أن يعتبروا أنفسهم حماة للسنة في حال استهدفوهم كطائفة بعينها؟ هذا سؤال مشروع جدا ولا بد من الإجابة عليه، لأن نسبة الضحايا من المدنيين السوريين الذين دفعوا ثمنا غاليا بخسائر في الأرواح أو إصابات أو انتهى بهم المطاف كلاجئين خارج البلاد أو نازحين داخلها كانوا في غالبيتهم من السنة. who have paid the price of their losing their lives or being wounded or being ending up as refugees either in the country or outside have been Sunnis. علينا أن لا ننسى بأن غالبية سكان سوريا هم من السنة. لا بد من وجود اعتراف يتم تضمينه في العملية السياسية يعيد تمكين سنة البلاد. دون ذلك فإن سوريا سوف تعاني عقودا من عدم الاستقرار. Re-empowers the Sunnis of the country. Without that, Syria will be condemned to more decades of instability. نعم. مارتن، سؤال أخير قبل أن نتوقف مع فاصل. برأيك أي حل أقرب إلى التحقيق على أرض الواقع، الحل أو التصور الروسي أم الحل أو التصور الإيراني؟ من الأقوى على الأرض خلينا نقول؟ It's the Russians were dominant in terms of the political space when their air force was bombing Aleppo. الروس كانوا مهمين على الصعيد السياسي عندما قام سلاح جوهم بقصف حلب بما في ذلك الأهداف المدنية. قصفوا كل شيء باستثناء داعش، ولكن عندما تحولت الحملة إلى حرب برية وحلفاء إيران هيمنوا على الحملة فقد الروس جزءا من التأثير. الإيرانيون كانوا مشغولين على الحدود الشرقية مع العراق يحاربون تنظيم الدولة وقوى أخرى هناك، ويبدو أن لديهم الأفضلية عندما يأتي موضوع المسار السياسي بدءا من الآن. The advantage when it comes to shaping the political narrative from now. So my assessment is that Iran play a very strong hand. تقديري هو أن إيران تلعب دورا قويا في دمشق. هذا لا يعني أن التأثير الروسي ضعيف، ولكن يبدو أن إيران أقوى في تشكيل الهوية الوطنية. الروس لا زال لديهم دور في الأحداث السياسية، وسأعود إلى نقطة أن الورقة التي عليهم لعبها إذا أرادوا هي الأسد، ولكنها آخر ورقة سيقومون برميها، وطالما احتفظوا به سيكون لديهم تأثير. نعم، مارتن سنتوقف مع فاصل قصير ثم نعود. مشاهدينا أبقوا معنا. أهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام، وأهلا بضيفي مارتن شولوف مراسل صحيفة الغارديان البريطانية للشرق الأوسط. ومارتن على فكرة ليس بريطانيا، مارتن أسترالي صحيح؟ مزبوط. من أم وأب أستراليين يعني. أمريكا مارتن تسيطر على شرق سوريا، وهناك قواعد عسكرية. تركيا لديها قواعد عسكرية في شمال سوريا، أيضا في ريف حلب وإدلب. إيران لديها قواعد في ريف دمشق. روسيا في طرطوس واللاذقية، وهناك وجود ما جنوب سوريا أيضا. كيف يمكن أن يطلب من السوريين ضمن كل هذا التواجد والاحتلال العسكري أن يقرروا مصيرهم؟ The conflict in Syria, as we know, started as a popular uprising. It was a genuine revolution led by Syrian people. الصراع في سوريا كما نعرف بدأ كهبة شعبية، كانت ثورة حقيقية قادها الشعب السوري لإسقاط بشار الأسد وتأسيس نظام حكم جديد ومنظومة سياسية جديدة. ذلك كان في البداية، لكن الوضع تعقد كثيرا منذ ذلك الحين. Iran play a dominant role in the north. The Americans, the Iranians in the east. The Saudis were busy in the south. All around the country. وكما نعرف تركيا وإيران تلعبان دورا مهيمنا في الشمال، والأمريكيون والإيرانيون في الشرق، والسعوديون كانوا مشغولين في الجنوب. عبر أرجاء البلاد المختلفة مناطق مختلفة تسيطر عليها قوى دولية، ولا يبدو أن الشعب السوري سيقرر مصيره. لقد كانت حربا أهلية معقدة جدا تحولت إلى حرب دولية بالوكالة على كل صعيد وفي كل جزء من البلد. هناك أجندة مختلفة وتلك الأجندات متضاربة، فبالتالي يبدو أن سوريا تتقطع أو تقطع
تسعى إلى جيوب يؤثر عليها لاعبون دوليون. ولا على طريقة سيكون بإمكان السوريين أن يهيمنوا من خلالها على ما سيحدث تاليا، لأن بلدهم تم تجاذبه إلى اتجاهات مختلفة من قبل المجتمع الدولي الذي لا يهتم بمصالح الشعب السوري. هل فقد السوريون قرارهم إذن؟ أعتقد أنه مرحليا بإمكاننا القول أن الشعب السوري فقد القدرة على تقرير مصيره، وتلك مأساة كبرى. ربما سيتغير الوضع في المستقبل، لكن حاليا مصيرهم بيد آخرين. ما هي الشروط التي يجب أن تتوفر ليستعيد السوريون قرارهم؟ It's going to need a meaningful, credible political process where Syrian citizens, Syrian stakeholders. لابد من عملية سياسية ذات معنى ومصداقية، حيث يستطيع المواطنون السوريون والجهات السورية الفاعلة المشاركة في اتخاذ قرار محلي يفرض النظام ويفرض شكلا من أشكال السيادة. ولكن طالما يتحارب لاعبون دوليون على الغنائم مثل حيوانات برية مفترسة قتلت ثورا، وبعضها يريد قضم الفخذ وبعض آخر يريد قضم الكتف. أثناء ذلك هناك مساحة محدودة أمام السوريين للتحرك سياسيا. ليس من السهل التفاؤل بخصوص ما سيحدث للسوريين لاحقا، لكن السوريون صامدون، قاتلوا لفترة طويلة، وفي المستقبل سيعلو صوتهم مرة أخرى. هل تعتقد أن سوريا راح تكون كلبنان، حرب الآخرين على أرضها؟ There are parallels with Lebanon now. They weren't there early on. هناك تشابه مع لبنان حاليا، لم يكن الوضع كذلك في بداية الصراع، ونرى أنه بعد 25 عاما من نهاية الحرب الأهلية اللبنانية لا زال لبنان بلدا بلا سيادة، رغم أنه يدعي عكس ذلك. رأينا ذلك خلال الأسابيع الماضية، فإيران والسعودية بإمكانهما القيام بما يريدان وقت ما يريدان. آمل بأن يتم تجنب ذلك المصير في سوريا، وآمل أن يتعلم الناس الدرس من التاريخ، وأن هناك فسحة للسوريين تمكنهم من تنظيم أنفسهم وخلق عملية سياسية، وربما الآن ليس هو الوقت للحديث عن ذلك. ما هو الدرس اللي لازم يتعلموه من التاريخ؟ Well, the lessons of history are quite stark. That unless there is a genuine, credible. دروس التاريخ واضحة. في حال لم توجد عملية سياسية محلية حقيقية تجعل المجتمع الدولي على الهامش، وهناك تفعيل للمجتمع المدني وإشراك الوطنيين السوريين الذين هم مستعدون لتقديم التضحيات لأجل بناء دولة على أسس مدنية. إذا لم يحدث ذلك فسيبقى الشعب السوري ضعيفا وعرضة للاستغلال من قبل أولئك الذين يرون مصالحهم معكوسة في سوريا. فقط انظري إلى لبنان والحال الذي عليه ذلك البلد، حيث يتم استدعاء رئيس وزراء البلد إلى الرياض ويطلب منه الاستقالة، أو عندما تقول إيران للمشرعين ما يجب عليهم القيام به متى ما أراد طهران ذلك. الأمر في سوريا سيحتاج إلى أشخاص شجعان لتحاشي نفس المصير. Tell the lawmakers what to do when they want that to happen. It will need brave and courageous people in Syria to avoid the same fate. هناك من يقول أن المعارضة السورية لم تتعلم شيئا لا من التاريخ ولا من أخطائها خلال السنوات السبع الماضية، وهناك من يقول أن الولايات المتحدة الأمريكية أو أوروبا أو أو كل القوى الدولية الأخرى لو أنها تريد لصنعت معارضة سورية ودعمتها بشكل حقيقي. أي وجهة نظر بتأيد؟ I think we are at a point in this tragedy where we need to be honest about the failings. أعتقد نحن في مرحلة من هذه المأساة علينا أن نكون صرحاء خلالها بخصوص مواطن الفشل، وعلينا أن نكون عادلين مع أنفسنا بخصوص ما حدث ولماذا حدث. هذا سيساعدنا في المضي قدما. كانت هناك مواطن فشل لدى المعارضة على الصعيد السياسي والعسكري، وأعتقد أن الفشل الرئيسي كان هو أنه لم يكن هناك إمكانية لتوحيد المعارضة السياسية لتتصرف كممثل للمعارضة المسلحة، وأحيانا كثيرة تنافس شقي المعارضة، ولا
لابد أن أقول أنه عندما قمت بتغطية الأحداث من حلب ومن غيرها من المناطق خلال سنوات 12 13 14 و15 لم يكن هناك في أي مرحلة من المراحل أي انسجام، كان هناك تشظي دائم، أحيانا تقاطعت مصالحهم وكانت هناك تحالفات، لكن أبدا لم يكن هناك هدف محدد يتوحد الجميع خلفه. And unite behind. In 2012, late 2012, early 2013, the Americans effectively gave up on the political opposition. في نهاية عام 2012 وبداية 2013 الأمريكيون فقدوا الأمل في المعارضة السياسية لأنهم اعتقدوا أن ليس بإمكانهم توحيد أشخاص كانوا يرون مصالحهم الشخصية أهم من المصلحة العامة، وبعد ذلك لم يكن هناك دعم كبير لهدف المعارضة العريض سواء من الولايات المتحدة أو بريطانيا أو السعودية أو من أي جهة أخرى. أعتقد أن بعض مواطن الفشل تلك أدت إلى الوضع الذي نحن فيه الآن. أصبح من السهل استغلال المعارضة وتقسيمها، وعندما حدث ذلك أصبحت فرائس للقوى الدولية. طب عندما استعجلت أمريكا الحل السياسي في العراق وأفغانستان بعد الحل العسكري، يعني هل كان في هناك معارضة فعلا حقيقية؟ I can speak for Iraq because I was bureau chief there for many years. Afghanistan I will leave. But the Americans بإمكاني الحديث عن العراق حيث كنت رئيس مكتب هناك لسنوات طويلة، ولن أتحدث عن أفغانستان. الأمريكيون كانوا وراء عملياتهم السياسية في العراق بقوة منذ عام 2006 تقريبا، وهو 3 أعوام بعد الغزو. استثمروا الكثير من رأس مالهم السياسي لبناء نظام سياسي هناك، وخلال السنوات الأربع التالية 2007 إلى 2010 فشلت العملية السياسية، ومنذ عام 2010 عندما دعموا نور المالكي لوحدة ثانية، وكان ذلك خطأ استراتيجيا. خسروا الكثير من التأثير السياسي في العراق، وإيران كسبت ذلك التأثير. ذلك الأمر ترك أثرا على الأمريكيين، وهو أمر أثر على تصرفهم في العراق بعد سنوات. الكثير من الدبلوماسيين الأمريكيين الذين لعبوا دورا مهما في العراق ذهبوا إلى سوريا، وكان صبرهم قد نفد بالنسبة للحرب في سوريا بعد الحرب في العراق. So their patience for the war in Syria was not what it was for the war in Iraq. نعم. هناك من يقول أنه في نسخة جديدة من القاعدة أو داعش ستظهر في سوريا، هل توافق على هذا الشيء؟ I don't think anything we could see in the future would be any more violent or brutal or damaging than what we've seen with Daesh. لا أعتقد أن أي شيء سنراه في المستقبل سيكون أكثر عنفا أو وحشية أو أذى مما رأيناه مع داعش. الجميع يتحدث عن وحوش أكبر، لكن أعتقد أن الوحش الذي رأيناه والذي تسبب في كثير من الضرر هو الأفظع. ما ستقوم به داعش هو أنهم سيعودون إلى ضفاف الفرات وسيستخدمون الوادي كمعقل، وسيلجؤون إلى حرب العصابات مرة أخرى. لن يكون بإمكانهم احتلال أراضي واسعة كما فعلوا من قبل، ولكن سيكون بإمكانهم إحداث فوضى متى ما أرادوا. أعتقد أن الحديث عن نسخة أخطر من داعش ليس صحيحا، ما لدينا خطير بما يكفي. نعم. وما رأيك بتقرير البي بي سي حول تهريب الولايات المتحدة الأمريكية أو القوات الأمريكية يعني لكثير من عائلات داعش؟ The BBC report about Raqqa was basically true. تقرير البي بي سي بخصوص الرقة كان صحيحا. لقد كنت في الرقة في تلك الفترة في منتصف شهر أكتوبر الماضي قبل نحو شهر، ونحو 10% من المدنيين كانوا خارج سيطرة القوات الكردية العربية التي تدعمها الولايات المتحدة. الأمريكيون ليسوا أقوياء على الأرض، هم يديرون الحملة الجوية. The Kurdish and Arab force that the Americans were backing. The Americans are not strong on the ground. They ran the air campaign, but the SDF, which is led by Kurds. وقوات سوريا الديمقراطية التي يقودها الأكراد هي التي تخوض الحرب على الأرض، لكن العرب يشكلون المشاة فيها. وصلوا إلى اتفاق مع عناصر داعش وأسرهم نحو 800 شخص، اتفقوا معهم على مغادرة أراضي المعركة. البي بي سي كتبت عن الموضوع بعد بعد أكتوبر، كتبت عنه حديثا. أنت كنت هناك في أكتوبر ولاحظت هذا الشيء، لماذا لم تكتب عنه؟ We saw buses leaving and
We ask questions. The bus is leaving Raqqa. We ask questions about. نحن رأينا الحافلات وهي تغادر وسألنا أسئلة إلى أين يذهبون ومن هم، ولم يجاوبنا أحد. كان من الواضح أن خطة الإخلاء بالسماح لعناصر داعش بالمغادرة مع أسرهم وبالتالي سقوط الرقة. كان من الواضح أن العملية بدأت قبل الوصول إلى هناك، لكن اكتملت في أواخر الشهر عندما سقطت الرقة، وذلك لإعطاء انطباع بتحقيق قوات سوريا الديمقراطية لنصر كبير. لكنك لم تكتب عنه. You didn't write about it. We mentioned it. ذكرنا ذلك، ذكرنا أننا شاهدنا حافلة أو حافلتين، لم يكن واضحا أن هناك الآلاف من الأشخاص. اتضح الأمر في وقت لاحق. الأمريكيون أنفسهم قالوا بأنهم لم يكونوا جزءا من هذا الاتفاق، وأن هذا أمر قام به حلفاؤهم على الأرض. It was the BBC scoop, not yours. Yeah. في العراق تحولت الدولة الإسلامية في العراق إلى داعش بسبب تهميش السنة هناك. أيضا هناك من يعتقد أنه في سوريا النصرة هي الاسم الصاعد اليوم بسبب تهميش السنة. هل توافق على ذلك؟ The problem with Nusra is that the perception is that they have come to represent Sunnis in Syria. المشكلة مع النصرة هي تشكل انطباع بأنها تمثل السنة في سوريا، وهذا أمر خطير لأنه ليس صحيحا. وكما ناقشنا سابقا، الانطباعات في هذا الصراع أضحت أهم من الحقيقة. Now where the Nusra issue becomes even more of a problem is the one part of the country where they are present in large numbers is Idlib. And the Idlib is where there have been. وإن تصبح النصرة مشكلة أكبر هو في المنطقة الوحيدة من البلاد التي توجد فيها بأعداد كبيرة، وهي إدلب. وإلى إدلب نزح السوريون من مناطق أخرى، من الزبداني ومن الحدود مع لبنان ومن دمشق ومن مضايا. لقد تم إرسالهم إلى إدلب واختلطوا مع النصرة، والسبب في ذلك هو أن الروس والنظام يرغبان في إقناع العالم بأن جميع هؤلاء الناس من الجهاديين، وهذا خطير جدا. إنه خطأ وخطير، وبالأخص في وقت المجتمع الدولي أعطى فيه ظهره لسوريا. إن هؤلاء الناس في إدلب نحو 2,000,000 شخص عرضة لضربات جوية لا يلقي لها المجتمع الدولي بالا، وسوف تكون جريمة أخلاقية كبيرة في حال قتل أو جرح المدنيين، والمجتمع الدولي مقتنع بأن ما يجري استهداف للجهاديين، والأمر ليس كذلك. نعم. أنت زرت سوريا إذن كما تحدثنا أكثر من مرة، والمرة الأخيرة كانت قبل شهر تقريبا. كيف اختلف الوضع بين تلك الزيارات المتعاقبة؟ The visits to Syria. زرت سوريا عدة مرات، 13 مرة تحديدا، كثير منها كان لحلب وإدلب. الزيارة الأولى كانت لحمص في شهر فبراير 2012 عبر الحدود مع حمص اللبنانية. From the Lebanese border through Qusayr at the first time. من الحدود اللبنانية عبر القصير المرة الأولى، وذلك كان إلى حمص. وفي وقت لاحق من نفس العام زرت حلب، وكانت مدينة عظيمة وجميلة. أتذكر تسارع نبضات قلبي عندما كنا نعبر السهول الشمالية وتبدو مدينة حلب في الأفق. لدي ذكريات رائعة للناس الذين التقيتهم هناك، أناس كرماء ذوي كبرياء ووطنيين، فقدوا الأمل مع مرور السنوات وبعضهم فقدوا أرواحهم. لقد كان مهما بالنسبة لنا أن نذهب إلى حلب ونعطي صوتا لقوى المعارضة. كان هناك أشخاص يذهبون إلى دمشق وآخرون مع نظام الأسد بشكل واضح، وذلك أمر مقبول لأن الجانب الآخر من القصة بنفس الأهمية، وكنا مصرين على رواية تلك القصص لأن أولئك الناس يستحقون أن نستمع إليهم. ومع مرور السنين واستمرار الغارات الجوية شاهدنا حلب الشرقية تتحول إلى ركام، ثم رأينا صعود الجهاديين وبالأخص إلى الغرب من حلب وفي إدلب. أصبحت قصة مؤلمة، وأعتقد أنني ذهبت إلى معظم المدن السورية خلال السنوات ال5 الماضية وشاهدتها تتحول إلى ركام، وسيستلزم الأمر الكثير من العمل لإعادة إعمارها ماديا. وأعتقد أن روح سوريا نفسها تضررت، وسيستغرق الأمر أجيالا لإصلاحه. بعد منتصف العام 2015 تقريبا صار تركيزك بمقالاتك حول داعش وحول التطرف الإسلامي والإسلام السياسي في سوريا. لماذا يعني اليوم لم يعد هناك ثورة برأيك؟ Well, there were reasons for that. At that point, by mid-2015, the monster of Daesh.
كانت هناك أسباب لذلك. في تلك اللحظة في منتصف 2015 وحش داعش كان قد بدأ في تنفيذ تهديداته بتصدير الفوضى إلى أوروبا وغيرها، وشاهدنا نزوحا ضخما للاجئين من سوريا وغيرها إلى أوروبا. دعينا لا ننسى أن معظمهم كانوا يهربون من الأسد، لكن بعضهم كان هاربا من داعش. وأيضا شاهدنا هجمات في باريس وفي لندن وفي بروكسل، ومن الطبيعي أن يركز المجتمع الدولي على شيء يؤثر عليه بشكل مباشر، فبالتالي احتمالية قدرة داعش على تغيير طبيعة النظام الدولي أصبح أمرا نركز عليه بشكل أكبر. وتوافق مع ذلك أن التدخل الإيراني والروسي في سوريا جعل قضية المعارضة أكثر صعوبة، وبينما كانت هناك أخبار متعلقة بداعش كانت هناك أخبار أقل بخصوص المعارضة. had made the opposition cause more difficult. So while there was something happening news-wise with Daesh, there was less happening with the opposition. فإذا هل مطلوب من المعارضة السورية المدنية على الأرض أو المسلحة المعتدلة أن تستهدف يعني الغرب حتى يهتم بها ويكتب عنها؟ We didn't become less concerned about the fate of the Syrian opposition or the Syrian people. لم نصبح أقل اهتماما بمصير المعارضة السورية أو الشعب السوري، كان ذلك ضمن اهتماماتنا. بالتأكيد نحن غطينا سقوط حلب بقوة والكارثة الإنسانية التي صاحبت ذلك في البلاد، لكن صعود داعش وتأثيرها في أوروبا أصبح قصة مهمة بالنسبة للمجتمع الدولي. كانت لدينا أولويات متباينة، إلا أنه من المنصف القول أنه خلال النصف الثاني من 2015 وبداية 2016 التركيز كان على داعش أكثر من التركيز على المعارضة. لماذا؟ أكثر. Yeah, for the reasons that we discussed. It's by that point. لأجل الأسباب التي ناقشناها في تلك اللحظة، حدث انهيار سوريا ومعاناة الناس ونزوح اللاجئين الذي غطته وسائل الإعلام بشكل كبير، لكن نتيجة لانتشار الوسائط الرقمية بإمكاننا معرفة العدد الدقيق لقراء كل قصة والوقت الذي يقضونه في قراءتها وأين وكيف يقرؤونها. وفي تلك اللحظة في منتصف 2015 تبين أن الناس كانوا مرهقين من قصص المعاناة المستمرة وقصص المعارضة السورية، ولكن كانت هناك رغبة لقراءة الخطر الذي تمثله داعش على أوروبا، وهذا طبيعي. هذا جزء من دورة خبرية، ولكن سأعود إلى النقطة. نحن لم ننسى أبدا معاناة الشعب السوري، ولكننا أصبحنا أكثر انتقائية عندما كنا نغطيها. لكن هناك أيضا من يعتقد أنه معظم توقعاتكم وتحليلاتكم حول الوضع السوري باءت بالفشل منذ بداية الثورة وحتى اليوم. The Syrian conflict was, I think, speaking personally, the most complicated war that I've ever covered, and I think my colleagues would say the same. الصراع في سوريا، وهنا أتحدث بصفة شخصية، هو أعقد صراع غطيته في حياتي، وأعتقد أن زملائي سيقولون نفس الشيء. لقد استنفدنا الصراع مهنيا ونفسيا، وأعتقد أنه عندما ننظر إلى الأمر الآن هل حللنا المؤشرات بشكل صحيح؟ أعتقد أنه في حالتنا صحيفة الغارديان غطينا صعود المعارضة، وكنا واضحين في نهاية 2012 بداية 2013 عندما تدخل حزب الله بشكل قوي في القصير أن التدخل مثل نقطة تحول، وأن المعارضة إلى تلك اللحظة كانت قريبة جدا من الانتصار. في 2013-2014 كان واضحا أن الصراع تحول إلى حرب أهلية مسعورة. المعارضة لم تكن تقاتل الأسد فحسب، بل مجموعات جهادية أيضا. إلى عام 2015 عندما بدأت المعارضة في تحقيق النصر بصمت، واستخدمت الصواريخ التي قدمتها السعودية ضد قوات الأسد في طرطوس واللاذقية في قلب أراضي العلويين، وكانت فعالة، وذلك سبب تدخل الإيرانيين والروس. لقد غطينا تلك الأحداث. أعتقد أننا كنا على قمة الدورة الإخبارية. هل كان بإمكاننا فعل الأفضل على صعيد الإمكانيات التي توفرت لنا أو التزامنا بتغطية الأحداث؟ لا أعتقد ذلك. بالنظر إلى ما توفر لدينا، بذلنا الكثير من الوقت والجهد في تغطية أحداث سوريا بمصداقية ودقة حسب قدرتنا. The commitment to the storytelling, I don't think so. I mean, given what we have available to us, we spent a lot of our time and a lot of our energy on reporting Syria as faithfully and accurately as we could. مارتن، سؤال أخير، يعني رغم كل التشاؤم يلي محيط بإجاباتك، هل أنت متفائل بمصير الثورة السورية، بمصير السوريين في وقت قريب؟ I think we have to be honest with ourselves.
the international community has walked away from the Syrian opposition. أعتقد أن علينا أن نكون صادقين مع أنفسنا. المجتمع الدولي تخلى عن المعارضة السورية. الأمريكيون لا يودون التدخل. منذ نهاية 2015 الأتراك لم يلعبوا دورا مهما. ادعوا أنهم فعلوا لكنهم لم يفعلوا. حصروا اهتمامهم بالمسألة الكردية. ومؤخرا تخلى السعوديون والقطريون عن المعارضة، وهناك ضغوطات على المعارضة بقبول ما ليس مقبولا، وهو عدم تضمين رحيل الأسد في اتفاقيات انتقالية. إن هذه كانت نقطة بداية في جميع المفاوضات بالنسبة للمعارضة. Bashar al-Assad's future as part of a transition agreement. Now, this has been a starting point for all negotiations as far as the opposition are concerned, and understandably. How can a man who has presided over such destruction ومن المفهوم عدم قبول بقاء رجل أشرف على هذا القدر من التدمير، بل وتحميله مسؤولية إعادة اللحمة إلى البلاد. هذا لن يحدث بالطبع، لكن يبدو أن المجتمع الدولي منهك تجاه سوريا. ولنكن صريحين، أين يضع هذا المعارضة السورية التي تحتاج إلى دعم المجتمع الدولي؟ لأنه دون ذلك الدعم سيكون وضعها صعب جدا. هناك الكثير من الوطنيين الشرفاء الذين حاربوا لأجل هذه القضية، وآمل أن يدرك المجتمع الدولي التضحيات التي قدمت في سوريا، وأن نصل إلى اتفاق يرعاه المجتمع الدولي يعكس حجم الخسائر ويسهم في إعادة بناء هذا البلد. The losses and helps put this country back together. مارتن شولوف، شكرا جزيلا لك على هذا اللقاء. مشاهدينا الكرام، نلتقي الأسبوع المقبل.